يظهر لي شخصية صبري اللموشي مدرب المنتخب الجديد بدأت تظهر من خلال اختياره لل staff متاعه، وهذه حقيقة انه ما يفكر في حتى ملاعبي من البطولة لتعزيز صفوف المنتخب. رسميا باش يكون مع صبري لموشي ميكايل ليفيلي، 35 سنة، ألماني، مدافع محوري سابق، كمل carrière و في نوتينغهام عام 2021 وخدم مع صبري اللموشي، واخر تجربة كان معاه assistant في الدرعية السعودية. مدرب الحراس فرنساوي اوليفييه بيدوناس، 57 سنة، خدم مع صبري اللموشي منذ بدايته في مختلف الفرق والمنتخبات. والمعد البدني سيديريك بلوم، 46 سنة، فرنساوي، خدم برشا في قطر واخر تجاربه كانت مع نانسي الفرنسي، ومعاهم وهبي الخزري اللاعب الدولي السابق مسؤول قسم التحليل. برشا حكاوا على يوسف المهيبي انه رفض باش يكون مساعد، لكن الجامعة التونسية نفات اي اتصال بيوسف المهيبي. وبخصوص الحديث على انه صبري اللموشي ينوي عدم دعوه اي ملاعبي من البطولة للمنتخب، الجامعة تكذب ما تم تداوله على مواقع التواصل الاجتماعي. وانتي كيفاش شفت تركيبه الاطار الفني ل l'équipe nationale؟ اكتب لنا رايك. Mais je crois que les Tunisiens ne connaissent pas l'homme que je suis et l'amour que j'ai pour la Tunisie et pour mon pays. Je le dis, je le répète, immense fierté, un immense honneur pour moi d'être le sélectionneur de mon pays.